اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل وصفة للبرد والكحة، للسعال يعني عامة. من اللفت. هنقطع اللفت زي ما انتوا شايفين كده، هقطع من فوق وهسيب فيها حتة كده بحيث زي نظام ايه تبقى غطا، يعني ايه لل... لللفتاية نفسها. وهجيب معلقة اقور بيها اللفتاية كده. الوصفة دي يا جماعة مجربة وجميلة والناس كلها شكرت فيها، وانا ما عملتهاش الا لما جربتها الاول اصلا يعني. فهي بجد تحفة، حاجة كده علاج يعني. نقور اللفتاية كده. صلوا على النبي، صلوا على محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نقور اللفت كده زي ما انتوا شايفين، طلع كل اللي جواه، بس اسيب برضو يعني ايه حاجة بسيطة كده في الجلدة بتاعت اللفتاية نفسها. واعمل التانية زيها برضو. دي اول خطوة يا جماعة في اللفت. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. تخلص بقى من الحاجات اللي طلعت من جوه دي. ونشوف الخطوة اللي بعد كده. بعد كده يا جماعة بجيب السكر وبملى حباية اللفت من جوه كده سكر، بملاها على الاخر سكر يكون ناعم، مش شرط يكون بودرة بس يكون ناعم. واقعدها كده جوه كوباية عشان صعب ان هي تقعد، يعني صعب ان انا اقعد اللفتاية كده لان هي مدورة، فمش هينفع تقعد يعني معايا كده في طبق ولا حاجة. فهحطها في كوباية اضمن عشان ايه السكر هيتحول لسائل. السائل دوت هناخد منه كل يوم معلقة زيه زي الدواء كده، يعني اكننا بناخد دواء كحة. واغطيها بقى بالغطيان اللي انا طلعتها منها. حاجة كده بصراحة يا جماعة، جربوها جربوها وادعولي، ما تنسوش تصلوا على النبي وتشتركوا في القناة. شايفين بقى شكله، هو شكله بصراحة جميل يعني بصراحة. متنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناة.